بقى واحد النقطة مهمة كلشي تيتسائل عليها وطرحات في العديد من اللقاءات وفي العديد من الأنشطة، هي بالنسبة للطفل التوحدي كيفاش غنتعاملوا مع لي بوزوان ديالو في الغابة، يعني مع الطواليت في الغابة. فكان مجموعة دا تساؤل اللي تطرحوه الجميع، واللي الأغلبية هو الحاجة الهاجس الوحيد ديال مجموعة تاع الجمعيات والهاجس الوحيد تاع مجموعة تاع الآباء أنهم ما تيديوش ولادهم للغابة، أو لا تيديوهم غير واحد الساعة ولا نص ساعة وتيردوهم على اساس انه راه ما كاينش لي طواليت وما كاينين سميتو اللي هما سيكوريزي واللي هما ادابتي للوليدات. اوكي، حنا متفقين معكم، حنا متفقين مع هذا الطرح هذا انه فعلا انه ما كاينينش لي طواليت اللي هما ادابتي للوليدات وغادي يخلق لنا مشكل من بعد على ان الوليد غيولى ربما انه غادي يولي يستعمل لنا جميع الاماكن في الدار ولا سميتو، يقدر يجينيراليزي لنا هذاك التنازل اللي كان على سميتو على لوبجيكتيف الكبير اللي هو الطواليت في واحد المكان في واحد اللحظه. اوكي، بالنسبه بحكم التجربه ديالي في المخيمات الصيفيه مع وليدات اللي هما اقل من 14 عام، لي زونفون نورمو، فكنا تنحاولوا اننا ناخذوا واحد الكوان ونديروا فيه مثلا واحد الحجيرات، وهذوك الحجيرات يعني راه هذيك هي البلاصه اللي غادي نمشيو غنديروا فيها لي بوزوان ديالنا. اذا حنا تلوكاليزيو البلاصه اللي حنا غادي نديروا فيها لي بوزوان ديالنا، نلوكاليزيوها ونخليو الوليد يعرف بان راه هذيك هي البلاصه ماشي اي بلاصه ياك. ثاني حاجه هو انها تكون تدوز انه يكون الوليد قادر يدير الدوموند، ما ندوزوش ليها قبل ما الوليد يكون عنده، قبل ما يكون الوليد ما عندوش دوموند طواليت. اذا تناخذوا واحد الكوان تنديروا فيه شي حجيرات، اولا نديروا فيه واحد شاره بلاستيكه او رايه او شي حاجه بحكا في شي شجره ولا شي حاجه اللي نخليو الوليد انه يلوكاليزي البلاصه اللي غيدير فيها لي بوزوان ديالو. فاهمين؟ بالنسبه للبنيتات كاينين واحد دي بوق لي بو اللي تيتباعوا، ناخذوا بو نخليه معايا ونحطو في واحد البلاصه لوكاليزي تا هو، وندير ليه تا هو واحد لوسين، واحد العلامه اللي تبين بانه راه ديك البلاصه اللي غنديروا فيها لي بوزوان ديالنا. ونديو الوليد الا كان الوليد عنده واحد النيفو كبير من الذكاء وعنده واحد النيفو كبير من سميتو الفهم على كومبريونسيون، راه نقدر انا نوجهه المكان اللي هو غيدير فيه لي بوزوان ديالو بلا مشاكل بلا حتى شي حاجه، لان الوليد تيميز وتيفرق ما بين لي زيسباس وبين لي ميليو اللي يقدر يكون فيهم. هذا جانب مهم. فكره تنظن انها وصلت، وما نخليوش وليدات على حساب على قبل واحد الحاجه نخليهم انهم محبوسين وعلى انهم محدودين في واحد ليسباس. لاش؟ لانه ادابتي. فهمت؟ اذا هنا فين هي الانتيغراسيون؟ الا كان الانتيغراسيون تنقولوا هاد الامو هذا كبير تاع الانتيغراسيون في الانتيغراسيون سوسيال ولا الانتيغراسيون سكولير ولا هذا مو كبير، ولكن خصنا نحاولوا اننا نقلبوا على كيفاش الوليد يستافد من الدمج في جميع لي زيسباس، لا البيبليك لا البريفي. ما نخليوش ان الوليد محدود، الوليد احنا حاكمين، احنا دايرين ليه اعاقه، احنا عايقينه، احنا ما مخلينوش، احنا دايرين ليه لي زوبستاكل. نحاولوا نحيدوا هذوك لي زوبستاكل، نحاولوا اميليوريو الحياه تاع الوليد ونديفلوبو. والله يجزيكم بخير والله الموفق، والسلام عليكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.